العلماء هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون والذين اوتوا العلم درجات وما يعقلها الا العالمون. وصال نبينا وحبيبنا فصائله فقال ان العلماء ورثة الانبياء انهم ورثوا العلم فمن اخذه اخذ بحق وافر ومن سلك طريقا يطلب فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنه. وقال لا حسد إلا في الاثنين ورجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته في الحق ورجل آتاه الله الحكمة فهو يقضي بها ويعلمها. وفضل العالم على الآبد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب وما إلى ذلك من الفضائل والدلائل التي تدل على أهميته وفضيلته. فيا إخواني أكدوا عزمكم وارفعوا هممكم للحصول على العلم واتركوا الكسل والبطالة. أخيرا أدعو الله أن يوفقنا جميعا لحصول العلم النافع وأن نفهم أهميته. وصلى الله على نبينا وعلى آله وصحبه أجمعين آمين.